كلنا الدراري شفنا tour اللي دار IShowSpeed ديال انه غادي يزور افريقيا كامله، وفين الدراري دار افريقيا، تسركل العالم، مشى عند العوازة تصور معاهم فيديوهات اللي واعرين، مشى للشلال. In Africa. Turn me up, baby. This is crazy. This is insane, y'all. We might fall. المهم ترى خونا راه بزاف دار كلشي الدراري، قريب يدور العالم كامل الدراري. فما حد صبعو الدراري في كرة أرضية كيمشي لديك البلاصة. جا في افريقيا الدراري ودار افريقيا كما قلت لكم، مصر، الجزائر، وجا الدراري المغرب. المغرب الدراري هو فين غنديرو عليهم فيديو، وغادي نشوفو الدراري ال plan اللي دار، plan طرا ليه plan شحال يجد الدراري. وغادي نشوفو الدراري واحد القمعة تكليبات وتشهرات بزاف ديال يحيى خبير، الدراري ما كيعرفوش تكسلت في العراسات. المهم غادي نشوفو اللعيبات ونحلو البلانات وعلاش دار داك التصرف. المهم هادشي كامل تعرفوه في هاد الفيديو، so خلي معاك like، اشترك في القناة، يلا نبداو. Toma, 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 toma. So كما كنعرفوا IShowSpeed ملي وصل المغرب الدراري مشى لكازابلانكا. ملي مشى لبن جديده تلاقى بطوطو، اللعيبات سلم عليه. تما الدراري فين غادي جا الدراري واحد اللعيبه في شكال بحال قلتو تحرقت ليه ال carte mère ديال عقلو. دابا هو مشى حطوا ليه الدراري كسكسو، ياك الكسكس المغربي اللي ما كيعرفوش راه باين، هذا باين اصلا كسكسو ديال المغرب. في الاول قبل ما يذوقوا الدراري شاف كسكسو قال ليه ديال l'Algérie، زعما ديال الجزائر. تما فين غادي يشوفوا طوطونا قال ليه انت الماروك، تما فين غادي يدوخ الدراري. What is this? Couscous, couscous, bro. Couscous? I got this from Algeria. Nah, Moroccan, bro. Guys, Wait, couscous is Oh. Wait, chat, couscous is Moroccan? Yes. Wait, so couscous was invented in Morocco? Oh. I didn't even know that. No. What? Say Bismillah, say Oh, Bismillah. Bismillah. Oh, All right, chat, let me try it. باينه باينه غيكون عجبو داك التصرف اللي دار، بقى كيشطح بديك الطريقه، صافي عرفت شنو غيكون عجبو. فهمتوا الدراري؟ باش تعرف راه الجزائر غا copier coller من المغرب من الاخر، راهم خارقين الدراري، ها كيبغيو يتعاندوا معنا وصافي. كنقول انا راه الدراري كسكسو كدا دارو شويه بداو غاديين. هنا فين الدراري غادي يطرا ال plan ديال يحيى خادر الدراري، تما فين غادي يتلاقى به اللعيبات، بداو غادي هو وياه اللعيبات غادي للجامع حسن الثاني كيوريو البلانات. وكان على ديك الرا غادي معاهم واحد خونا، هذاك خونا عجبني بالروج ولا كيعطي بحال دابا ال présentation ديال الجامع، كيقول لك داش في الطول داكشي كامل وكيرجع اللور. يحيى خدير لا، العكس ديالو، يحيى خدير لاصق فيه واحد الطراج ما يمكنش، باغي يبان في stream اي طريقه، باغي يبان في داك stream. وانا اللي هربتني الدراري كيدير واحد التصرفات بحال هو مول داك stream، نسى باللي راه IShowSpeed هو مول stream، باغي يبين راسو راه هو مول stream. هادشي باش زاد هربني الدراري وحق الله، باغي يبين راسو راه هو مول stream. وبداو غادي اللعيبات تما فين غادي يقول لي يحيى خدير ال contenu ديالي وكذا، قال لي راه كنسلتش على راسي. تما الدراري فين غادي يجاوبو IShowSpeed قال لي عمري شفت شي contenu ديال سليت العراسات. A day you should sneak with me to a wedding, because I do that. You what? All over the world, I sneak to weddings. He's viral for sneaking into weddings. I go to the weddings without invitation. I go directly and I do content and I do crazy stuff. Next time you should do it with me. You sneak into people's weddings. Yeah. You should do it. We can do it. Undercover. For how many likes? I How don't many think likes you do it I don't think I never met somebody who told me they sneak into people's weddings Tell for me. content. Look, ولكن حنا ما نخيبوش داك ال contenu، هو ال contenu مزيان، ولكن عندنا حنا المغرب راه كاين اللي كيتبعوه المتتبعين ديالو وكذا وكيعجبهم داك ال contenu، ولكن IShowSpeed ما خلاش العقل، قال له عمري شي واحد داير contenu كيسلت في العراسات، باش نعرف بلي راه غيدار غير في المغرب، اول واحد غادي يديرو هو يحيى خدير الدراري. هي باش عجبني حيت داير واحد ال style اللي ما دايروش بنادم، فهمت؟ ويقدر يكون شي واحد ولكن ما معروفش. المهم اللي معروف كنعرفوه حنا هو يحيى خدير. ال plan الدراري بقاو غادي مكملين الطريق، تما عاوتاني واحد اللعيبه الدراري اللي هربتني وبزاف. دابا شنو؟ دابا هو IShowSpeed تما فين طاحت عليه ديك الدريه اللي كانت طلعت على رونالدو، تعقلوا عليها في المونديال الدراري، ديك الدريه اللي كانت تطلع على رونالدو، قالت لي رونالدو كما راكم شفتوا الدراري داك ال plan. و IShowSpeed بقات مرسخه لي فيرو تما فاش جا المروك، تما فين غادي يسولو. You know the Oh video? Yeah. That was Wait, me. chat. Where That was me. No, it was that girl. That was No, you. there was two videos. One girl. Chat. No. Wait, chat. Where's that girl at? Yeah, poor Ronaldo. Yeah, that one. Wait, where's she at? She's Moroccan. What city she from? I think she's in Saudi Arabia now. Huh? But me, I did airport this way. Today we're gonna do airport this way to Senegal. Eh? هنا فين كيهضر ولا ما فهمتش، بدا يحيى كيدوي ليه على راسو. يلا دابا هو كيسولو دريه، هو بدا كيدوي على راسو، كيقول لي مشيت للسعوديه، I'm سعودي ولا ما عرفتش، قال لي راه سمعت تما، قال لي سعوديه ما سعوديه شويه، قال لي افريقيا زعما راه سلت في شي عرس في السعوديه على ما اظن، ما سمعتش اللقطه مزيان. ولكن الصعب واش هو جالس كيسولو الدري، والمره الثانيه الدري غادي يسولو الدريه وغادي يبدا يدوي ليه على راسو. واش انا دابا مسولك على حاجه وانت نقصتي لي الحاجه؟ Poor Ronaldo. بغا يقول بحال ديك الدريه، فهمتو؟ وراك عارف ما يعزيزش عليه اللي يجبد ليه رونالدو ولا تسبوليه ولا شي حاجه، كيموت هو على رونالدو. كيما قلت لك الدراري كملوا الطريق، والدراري اللقطه فين تكليبات، اللقطه اللي مشهوره ومكليبي ديال بصح هي فين غادي يقمعوا افضل قمعه الدراري. صافي هنا الدراري دخل لديك البلاصه الدراري فين غادي يبدا يبريزونطيو ليه دوك الماكلات والاكلات اللي كاينين، داكشي كامل اللي كاين. So غادي يذوق الطاجين مع داكشي كامل اللي حطوا ليه تما، داق واحد البريوه ديال الدجاج جاهم عادي، ليهم chicken ولا ما عرفتش بحال ما هكا، كلاها بحال ما كانش هداك الشي عادي، مشى بنين كدا. من هز الثانية عرفتي مع كلاها هو يبدا يدير ليه كياكل وقال ليه ديال اش هادي، واش بحال سمع هو الحوت ولا داك خاوني اللي ما قال ليه الحوت ولا وترى تخلع واحد الخلع ويدير بغى يدفل، راه كان غيدفل قدامه راح تلقى الكاميرا وطالق stream وخاف، فهمتو؟ اما هادشي علاش هز كلينكس ضرب، فهمتو؟ رجعو بنان دابا على بالو بان راه هو ما عجباتوش. لا الدراري ماشي ما عجباتوش، راه هو déjà عنده حساسيه من الحوت الدراري، حيت اغلبيه اللي عندهم حساسيه الا كلاو شي حاجه هو عنده قلانه كله كيتنفخ ليه، كل واحد شنو كتنفخ ليه، كتنفخ ليه ودنو، كل واحد شنو، فهمتو؟ كاين اللي كاين عينيه كيحمار ولا داق شي لعيبه بحال انا اللي كان شي plan كنبدا نعرق بوحدي، عرفتي يديك كدا الماء، عرفتي شنو هي الماء؟ هادي اغلبيه اللي كيتوتر كيبدا يسليهم الماء من يديهم، اللي بحال هاد الدراري يخلي عليه في les commentaires. دابا نطرا غنبدا شويه نتوتر، ها كيولي اللحم احمر كتورك عليه كيبدا يبان بحال هكا ابيض، شي في حالة التوتر ولا فهمتو شي حاجه من المهم الى اخره. نخليونا نكملو الدراري. كما قلت لكم الدراري هنا فاش خاف تما عاد استوعب خونا، قال ليه راه هو يقول That's seafood. Shellfish? I'm allergic to shellfish. Shellfish? Shrimp? Oh, no shrimp? Oh. Oh. Oh my God, my heart dropped. Chat, my heart. قال لي خونا لا راه ماشي حوت، فهمت؟ وعاد فهمو، فهمت؟ حيت في الاول الدري راه ما فهمش، تا فهمو في الاخر وقال لي اش كاين واش كاين، عاد فهم البلانات. صافي كمل الماكله ديالو عادي. هنا فين جات الدراري الفقره ديال اتاي، هنا فين يحيى خضير ما كديرش في كرو من الاخر. هنا فين الدراري غادي يقمعوا يقولوا طلعتي ليا في كري، دابا هو بس كيقول هادشي شويه هز البراد، قال لك خويا اللعيبات هو Hey, brother, calm down. I'm enjoying my tea. I'm gonna put the cup in the. I'm gonna put the tea in the cup. Calm down. Let me enjoy this flavor and concoction of this tea, okay, brother? مالو؟ Hey. اصلا عصبون الاول الدراري، تعقلوا واحد اللقطه فين بغى يلبسو الجلابه دغيا، قال ليه ها ها. لبس اصاحبي لبس. Oh shit, my chick, hey! هذيك هي الاولى. هنا الدراري فين سخط عليه، سخط عليه فين بقى كيتمحلس عليه وبينها بان قال لي غادي نديرو فيديو انا وياك. 500K likes. More, أصاحبي, more, more. More? 1 million. 1 million is good. 1 million. Why the hell would you want more? 1 million is good. That'd be harder. Because I know I can do it, bro. Okay, 1 million likes. 1 million likes. 1 million likes. وغندي العراسية غادي نفلتو معايا. Nah. You know what? You know what? Hell not. 10 million likes. 10, oh. 10, let's do it, let's do it. 10 million الدراري انت خفيف. بلعني جاوبو داك ايشون، قال حتى راه غيضرب 10 المليون حيت عرفوه كيتمرق. باش زاد عصبني انا وزيد راسو بلي راه هو كانيبال، راه حمار حمار. شنو راك حمار الصاد؟ هي فاش دابا انت باش ما يبقى معاك بحال هكاك رجع اللور، قول لهم تشاو الدراري، ولا قول لهم الدراري سموحات، غيتقبلوا البلان وغيكحز. ولكن هو تكلخ، اشنو دار دابا؟ هو منين تغير مع مني طرا ليه من زعما مني قمعو سالا جا عنده بحال ما هكا ويدير مالو. قلت له بحال درتي هاد الصافي؟ علاش بينتي راسك حمار؟ والله تا بينتي راسك حمار ومحلاس وكتبحلس باش تطلع في stream، ولكن راك ما طلعتيش في stream، طلعتي في الشوهه. انت تكليبيتي، واخا راه بنادم ماشي غيدخل باش يتابونا عنده، راه بنادم غيدخل باش يضحك عليه، يقول جو علاقة مع داك ايشون شي زعما شي لقطة تكليبات بحال الصابر. الدري الصابري انسان بعقلو هذاك، فهمتو؟ هذاك انسان بعقلو. What's good? What's good? Welcome to Morocco, brother. Thank you, bro. Thank you. How are you? I'm good. How did you find the weather? Good. Thank you. My name is Ahmed Sabri. Thank you for the invite on your stream. Thank you. عطا واحد الكيف الدراري، واحد ال cadeau ديال One Piece، حيت عرفوا الدراري ايشون سبيد عزيز عليه One Piece لدرجة راه دايرو في ال profile ديالو. تما الدري غادي يوري التصويره ديال ديك السلهام ديجا كان لابسها لوفي، وقال ليه هاد السلام هذا، قال لي بحال هكا، هو يوري السلام حيت كون جا direct جبدو عطاه ليه بحال هكا يبان كوميطي. تما الدري خدم العقل، تما فاش عطاه ليه كدا عجبو plan، ماشي دخلو الدري محلس ولا قال ليه hello، قال له welcome to Morocco، زعما مرحبا بك عندنا في المغرب. وقال لي الدراري ما direct جا قال لي احمد صابر، ما قالش لي I am streamer وكذا باش يبين راسو زعما راه. وهاد اللقطه الدراري اللي هرتني ديال الصح وبزاف ما فهموهاش، فاش مشاو مازال في ال train ياكو، مشى معاه في داك البوراق واللعيبات، حنا في المغرب تنقولوا ليه البوراق ديك ال TGV. لقطه الدراري ما تفهماتش، هي فين الصابر غادي يجبد تفاحه ال Apple، غيجبد التفاحه الدراري وغادي يدرقها ايشون، غادي يدير بوجهو بحال هكا. Are you ready? Bro. He just tried to end my stream. You just tried to end my stream. No, I can't. I can't. It's just a joke. Nah, no. I want you You to actually can't do that because I got producers. بزاف شافوها والله ما فهموها كاع، لا براس في اللوم فاش شتا ما فهمتهاش. وانا نتفكر في واحد stream كنت تفرجت فيه ديال ايشون، في الاخر كيوريهم ديك التفاحه زعما راه كود هذاك، فهمتوا؟ زعما راه كود بان راه stream سالا، ما صافي راه غنطفي لكم stream، كيوري ديك التفاحه با كيطفي stream، كل واحد في حاله، زعما كاين W بحال هكا، زعما W هي win، زعما راك الفوز، فهمتوا؟ ماشي زعما winners كندير التراس، لا الدراري باش تكون في بالكم كتشجعهمش حلال الدراري. والدراري ملي ورا الصابيره ديك التفاحه دار لها بحال هكا، صافي دركا اشون التخلا ديال بصح. وفي الاخر فاش سالاو اش قال لي؟ قال لي الساطر كان راه عندي واحد الطاقم تخلعوا، زعما الطاقم اللي ماكتيفين له ب stream كي هما اللي كيتحكموا له فيه وكيطفي شعل، فهمتوا؟ كانوا غادي يطفيو ليه داك stream، هو فيه 300 الف واحد كان دخل ديك الساعه وكثر من 300 الف. وقال لي الصح راه كانوا غادي يخرج بنادم اصاحبي، قال لي شويه راه كان غيطفى stream، قال لي لا الصاد كدا هذيك، لا لا ما كنتش عارف، فهمتوا الدراري؟ وهاد القضيه راه قالها الصابر براسو، اكد عليها اللي كان معاه كاع. المهم دخل اللعيبات تفرجوا في الماتش كدا، والخساره كانت 1-0. واخا انا كنت كنقول ماشي عاد زعما انا ما كنشجعش المغرب ولا هادي، راه مغربي، ولكن انا كنت ضامن بان غادي يخسروا. علاش؟ حيت déjà تفرجت كاس افريقيا ديال العام اللي فات ولا العام اللي قبل، كاين ما كيربحوش، كتفرح على الخاوي، كتبقى تقول ها هو قريب، ها هو وصل finale، هو هادي كتشجع، في الاخر ضربه حكيمي في البارا، كلشي خرج يبكي. انا بعدا ما تسوقش لداكشي، راكم عارف انا كنتسوقش. حيت اصلا اللي ربحت المغرب ولا ربحت شي فرقه اللي نفترض ريال مدريد، انا علاش غنفرح ونضرب كراسه؟ خسرات نبدا بائس، اش غادي نربح انا الا ربحت ديك الفرقه؟ انا اش غنربح؟ الفرقة غادي نقولوا غادي تخسر، غيمشي في حاله يدرس في زمرة بك في الماتش طن، غيمشي هو وصحابو يتكاو في لوطيل ولا يمشي شي بلاصة يعيش حياته، يزور البلدان. شريت وداخلاه 200 مليون ولا الزبالة ديال الفلوس كتدخلو. انت اصاحبي اش غيدخلك؟ غا كتخسر فلوسك في قهوه. سير investir في شي حاجة اخرى اصلا. اي قهوة تقهوى، ديما تليفون PC، داك شي حاجة في PC، خدم طق طق. واخا اغلبية بادي ماتش والله بنادم منوض الروينه، واحد شاد PC اللور كتكونيكتا، مرة مرة كيضرب طليلات كدا، فهمتوا؟ تخدم على راسك الصاد، مابقاش مقابل الماتشات. وبزاف قالوا راه في داك الماتش بان ايشون هو المنحوس، تابعوا داك النحس. ما كان لا لا، ما كنقولش انا. المهم دابا ندير لكم فيديو الدراري، تحليل على داك الماتش، كيفاش تيخسر المغرب والبلانش كاملين. خليو لي غير في ال commentaire الى عجبكم هاد الفيديو. خرج شوية طويل، حاولنا الدراري نبداو نطولو شوية فيديوهات، باقي كنديرهم قصار 3 دقائق، داكشي قصير. دابا الدراري درنا لكم فيديو طويل. المهم قبل ما يسالي الدراري الفيديو، خلي معاك like، abonner، فعل الجرس باش اي فيديو لحتو يوصلك انت الاول. ومهم هو ال setup ديالنا الدراري قربنا نكملوه. المهم ما عرفتش واش يبينوا لكم التصاور ولا لا. المهم راه قريب يكمل، قريب مع الوقت الدراري غادي يكمل هادشي كامل، غيتزين، فهمتوا؟ مايك هذا هو باش كنسجل، carte son ديالو. المهم دابا ندير لكم الدراري فيديو ديال ال setup. نتلاقاو في الجاي، تهلاو.